السلام عليكم الاخوان، كنتمنى انكم تكونوا مزيان وبخير وعلى خير، وبهذه المناسبة بالصحة لفطوركم. الله يجازيكم بالخير الاخوان، الناس اللي يعني كتستافد من اليوتيوب وعندها la monétisation على les vidéos ديالها. انا اليوم كنتفاجئ، يلاه دابا من وراء الفطور، يلاه فطرت، كندخل للجيميل ديالي كنلقى واحد الايميل من عند اليوتيوب كيقولوا لي فيه باللي راه حنا arrêtينا لك la monétisation على les vidéos ديالك حيت انت حقا حاط واحد المحتوى ماشي ديالك. في الاخر كنلقى انه les réclamations كنلقاهم بعدا على des vidéos ديالي انا. ما فهمتش شنو المشكل. الله يجازيكم بالخير الاخوان الا ما عاونوني، الا عندكم يعني باش تفيدوني، حيت vraiment انا هادشي قلقني بزاف، والله الا تعصبت قسما بالله الا الفطور ما قدرتش نكملو. الله يجازيكم بالخير الاخوان الا ما تواصلوا معايا في les commentaires وقولوا لي شنو ندير، شنو هو الحل. الله يجازيكم بالخير.